ريح ريح. كيفاش شنو بغيت؟ شنو بغيت؟ يلا سير خلينا. صاحبي داوم مع السيد الله يرحم لك الوالد، خليه يداوم. ما غنمشيش ماني. ندخلها بخيط ابيض انا يا خويا. سير اخويا في حالك. وانت سير اصاحبي ما تدفعنيش انا، سير اصاحبي ما تدفعنيش. يلا سير. وما تدفعش اصاحبي. سير. وما تدفعش اصاحبي ما تدفعش. سي ادم بلاصة ديالك الله يحفظك خويا. ارتاح. نعم اخويا الله يحفظك. Donc مرحبا بكم، معكم انا اليوم سميتي شعيب. اي حاجة احتاجيتوها عيط ليا، انا à votre disposition. نتمنى ان شاء الله دوزو معنا عشية زوينة ان شاء الله. الله يبارك فيك اسيدي. مرحبا. La soupe اخويا ما عمرك دقتي بحالها في حياتك. نقول لك حفظك. شكرا اخويا. فيها fruits de mer تقريبا، هذه هي la base ديالها. Bon appétit. خويا ادم مازال غنرجع عندك، باغيك في واحد الموضوع زعما الا كان ممكن. ارجع دابا شوية ça marche. شكرا. خويا ادم بغيت منك واحد الطلب، ما ديرش مني قلة الصواب الله يحفظك. اسمح لي نطلع على ال patron ولا شي لعيبة لا يكون حيت فهمتي راه محضيه الدعوة. خوكم ولا وليدات فهمتي وخدام عليهم وداك الشيء. شو اليوم تقريبا الشهر قريب يسالي، باقي ما خلصتش الكرا زعما ما كرهتش تعاوني تخلص لي هاد الشهر الا كان ممكن. شي مشكل. الله يحفظك الله يكبر بك. دابا خويا دابا راه تنجيبو من الطوموبيل؟ لا لا ما زعما حيت دابا حيت انا شحال عندك ديال الشهر؟ 3000 درهم. الله يحفظك الله يرحم لك الوالدين. شكرا. خويا ادم اسمح لي الله يحفظك، ناقصه 300 درهم. انا نمشي نخرج بسطامي دابا وقول لي جيب لي، عطاني ديك الفلوس. واخا اخويا صافي ماشي مشكل، انا نمشي نجيب بسطامي ونخلصو، قول لي يجي نخلصو فاش باقي تنجيب لك الغدا وداك الشيء بلاتي شوية. لا تنجيب لك الغدا اخويا، اسمح لي الله يحفظك. شكرا. ال patron ولا انا نخلص؟ علاش patron انا ما عجبتكش؟ اجي انت نخلص. Voilà زعما الا كانت كاين شي مشكل ولا شي ازعاج قولها لي. عطيتك فلوس ما بغيتيش، خاصك 300 درهم. لا ماشي ما بغيتهمش، دابا انا جبت لك قلت لك 3000 درهم عطيتها لي ناقصه ب 300، حسبتها شي جوج مرات لتحت لقيتها ناقصه. شي عندك كذا بحال حيدتيها لي ولا ما عرفت، ما بغيتيش تعطيني زعما ماشي مشكل. لا صافي صافي ما ناخذهاش من عندك. ماشي مشكل. اسمح لي اسمح لي اخويا. عندك شي ها؟ لا ما يشوفنيش patron. نعم؟ انا جبت فلوسي من جيبي باش نعطيهم لك تخلص بهم الناس، انت تقول لي ما بغيتش. لا انا جيت عندك زعما وكذا ما عرفتش ما حسيتش بحال والله ما عرفتش اخويا، اسمح لي الله يسهل. عرفتيني بعدا انا؟ ما عرفتك ادم النفاتي اللاعب الكبير ديالنا الله يحفظك. لا الله يكبر بك اخويا الله يحفظك. انا مشيت نشري لك 300 درهم وعطاك مزيان. الله يحفظك اخويا. صافي تتكملوا. لا ما ناقص والو، الله يكثر خيرك اخويا الله يحفظك الله يحفظك. انا خويا الطاجين. شاري مصايبه الطاجين؟ لا مصوبينو الناس اخويا، انا serveur. اسمح لي واخا زعما شي تعطي الحاجة و عطيتها لي ناقصه ما فهمتش ورجعتي عليها من الفوق. شنو بغيتيني دابا ندير؟ لا والو. 300 درهم غنمشي اجي. لا صافي ريح. لا ان شاء الله تتريح صافي. انا ما قلت لك حتى كلمة ديال اللعيبة صاحبي دابا. واش قلقاتك الهضرة ديالي؟ لا لا علاش تقلق؟ ما قلت لك والو. Tranquille الحمد لله. اسمح لي. ما انت والوالد. والوالد انا في خدمة. انا في خدمة الوالد، انا في خدمة. الحمد لله اخويا راك عارف client واحد خاينه اخويا راه ما فهمتش والله. تلاقيت معاه قال لي قلت ليه زعما على الكرا والمشكل اللي عندنا وهادي. كندوي مع الوالد الله يحفظك. سمعتيني؟ سلم عليك اخويا واحد السيد، سمعتيني؟ وكذا وعطاها لي ناقصه، ملي جيت عنده عطيتها لي، قلت ليه راه ناقصه وهذه، ما بحال ما عجبوش الحال ولا ما عرفتش. ناقصه تتسالى ليا؟ ما كنتسالى لك والو الوليد. واخويا كنديروا وجهنا اللور في الاخر كنوليو عاوتاني. خويا باش تهضر بصح. اسمح لي الوليد اخويا. قول. الله يحفظك الوليد. فهمتي؟ انا لبيت لك الطلب ديالك في اطار الانسانية، سمعتيني؟ انت دابا ما قلت لك حتى كلمة ديال العيب. هاد الطلب هذا خاصك تطلب لي عليه، وانايا فرحات عليا خاصني ننفذو لك، ماشي تقول لي طيحتي راسك بالله. انا ما قلت لك دابا حتى كلمة ديال العيب اخويا. ما هضره ما والو، سمعتيني؟ دابا انا واش قلت لك شي كلمة ديال العيب؟ حتى انا قلت لك اخويا. ما بحال اخويا بغات تضربني ولا ما عرفتش شنو. علاش نضربك اخويا؟ ما عرفتش، من قبيلة ملي دخلت وانت ما حاملنيش. واش كاين عندك شي مشكل؟ الا كاين شي مشكل قولي لي زعما. اسمح لي صافي؟ نهاني اخويا. مزيان صافي، اسمح لي، اسمح لي انت شوف، انت اسمح لي انت، انا فهمتيني normalement ما كانش خصني نجي عندك كاع نطلب منك داك الطلب ولا شي حاجة بحال هكا. ماشي مشكل، اسمح لي انت. لا دنياني اخويا. علاش طيح وجهك؟ نعم؟ غادي يكون معنا. لا بالصحة والراحة انت وديت. لا شنو؟ نعم اخويا؟ ما جاتش الطاجين ديالك. راه حيت هذا ديال deux personnes، راه مازال غيجي plat principal. جوج الناس هذا. Normalement هادشي اللي كندير. الله يخلف عليكم. الله يحفظك، راني تستاهل كل خير، ولكن قلتي ما بقاش طيح وجهك الارض ولا ما عرفت شنو. طيحتي بيا دابا انايا، طيحتي بيا. ماني انا اش قلت لك اصاحبي؟ فهمت، قلتي لي طيحتي وجهك الارض معايا، علاش انا شنو درت لك؟ لا دابا واش قلت لك شي كلمة ديال العيب؟ انت مالك اصاحبي غتلبقني اصاحبي؟ اسمح لي اخويا مرة صافي، اسمح لي. ما فهمتش انا اصاحبي، دابا انا داوي، انا واحد داوي مع باه، انت مالك؟ اسمح لي اخويا. صاحبي ما داويش معاك. خويا اسمح لي. اسمح لي انت، اسمح لي. نعم اخويا؟ والو كنغني. هاني غني اخويا بالصحة والراحة. هانيه. فهمتينا اخويا بلاطة. نعم اخويا؟ لا والو. انا اخويا الشي واخا دير اللي درتي هاني راه نوكلوك وهاني، فهمتي؟ بنادم تتوكل فيه هو تيقمع فيك، ما فهمتش انا. بدلنا السرباي اخويا، شحال تعطينا الماكلة؟ كيفاش يبدل لي السرباي؟ واش انا ما عجبتكش؟ شكون انت كاع اصلا؟ انا سرباي. واحترم اصاحبي الضياف يعني. وانت احترمنا شوية يا صاحبي، انت كيفاش بدل لينا السرباي؟ راه شي واحد اخر غيقول لي بدل لي السرباي غنهز كاس غنضربو ليه على راسو. اش كنفعتيني يا صاحبي؟ سير اصاحبي سير. وما غنمشيش انا في حالاش. سير، ما عمري تعاملت مع السرباي بحال هكا. سير. عمرك غتعامل مع شي سرباي بحال هكا؟ سير تنقدرهم تنديرهم فوق راسي، انت راكب عليا. انا فلوس راه ديجيهم، تمشي للماكله تنقر عنا، انت اللي مصايبه لينا. كيفاش كتنقر عنا اصاحبي؟ راه انت اللي من قبيلة انت كتنقر، ما تدفعش اصاحبي، حيد يدك اصاحبي. شنو بغيتي؟ ريح ريح. كيفاش شنو بغيت؟ شنو بغيتي؟ يلاه وسير خلينا. صاحبي داوم مع السيد الله يرحم لك الوالد، خليه يداوم. ما غنمشيش ماني. ندخلها بخيط ابيض انا يا خويا. تمنى صاحبي بحال بغيت تحقرني ولا ما عرفت. ما بغيتش ندابز انا. طربوش ما عجبكش نحيدو. حيدو حيدو. تضحك. وسير اصاحبي هاد الحقره هادي ديال والو خليها. وانا كامل كنترعد اصاحبي. باش نقول واحد النوطه غنخرجوا برا ونهضروا نحيدوا من دابا هنا نهضروا هنا. سير اخويا في حالك. وانت سير اصاحبي ما تدفعنيش انا، سير اصاحبي ما تدفعنيش. هو واحد اخر ما عرفتش اش غندير معاه. ماشي شي لعاب كبير تنحترمو. سير عيط لينا ليه اخويا. ريح ريح اصاحبي. عيط لينا ليه خرجوا ليه. وما تدفعنيش اصاحبي، ما تدفعنيش اصاحبي، وما تدفعش اصاحبي. ها هو غادي يكمل كلم لك الجيرو. سير كلم لينا الجيرو، سير اخويا. انا غنكلمو لك. يلاه سير كلمو لك. وما تدفعش، حيدا يدك، يدك بقاش تتعامل بها. انا جاي انا جاي. واخ تقدر تخلصني انا غنمشي في حالي. شحال اخويا؟ ها هي l'addition ديالك اخويا. دير 1370 درهم اخويا عندك. شحال؟ 1370 راه مكتوبة تما. انت اللي صيدت هاد الحوايج هذا؟ ما صيدتو ما والو خويا، خلصني الله يرحم لك الوالدين، نمشي في حالي، حيت هذه اخر خلصه. اسمعني، هذه اخر خلصه غنتخلص فيها غنمشي في حالاتي sur place. فهمتيني؟ وانت لا هو انت لبرا، وهذيك الساعة نتحاسب. شنو هو؟ شنو درنا لهادي؟ شنو درنا لهادي؟ غنديروا لك بحال. وترى نهزك نربك تقول لي ندير لك بحال، شي شوية ولا؟ خويا. ترى ما كنتش عارف حيد يدك اخويا ادم لاحظ. خلصني. لا اش خلصني؟ حتى اش نخلي لك TPE شتي شوية. صاحبي 1700 1370 درهم. لا انا ما باغيش اخويا ال pourboire، الله يحفظك خلصني. خويا عصبتيني. تتعصب ولا انا مالي انا صاحبي؟ وما تدفعنيش اصاحبي. سير هكا تخلص وسير. وما تخلصنيش انا، عطيني اخويا ما كتخلصش espèces، خلصني انا ب la carte. ما عنديش la carte في الطوموبيل. سير الطوموبيل جيب. عيطنا للبوليس. وعيط انت للبوليس، نمشيو انا وياك البوليس. ما عندناش فلوس، ما عندناش la carte. خويا مالك؟ مالك انت؟ ماشي كنت جالس تعمق عليا، سمعتي؟ وانت ما ترعدنيش اصاحبي، بحال بغات تضربني اصاحبي. وسير اخويا خليني. وانت ما غنمشيش، ما تدفعش. وما تدفعش اصاحبي. اخويا خليك الوالدين. ماشي انت ترعد. وانت انا كنترعد اكثر منك، غيطيح ليا البلاطو. صاحبي كندوي مع السيد شوية سكات الله يحفظك. باسل. وباسل راه نتوما اللي باسلين، شي بحال باغيين تحقروني ولا ما عرفتش باغيين ديروا. صافي صاحبي ونع الشيطان وخلصني، عطيني رزقي. انا ما قلت لك دابا شي كلمة ديال العيب، خلصني خويا. كنتخلصوا بال TPE، ما تخلصنيش espèces. ماشي فلوس اخويا، حنا كيدوزوا عندنا ال compte. انا ندوزهم لك في ال compte. ما عنديش numéro de compte ديال البنك كندوزهم لك في ال compte. خويا برزتينا. خلصني غنمشي في حالاتي وغنتسناك برا. خلصني غنتسناك برا ونتفاهموا برا، تكون واضح. حيت نتوما بغيتي بحال باغيين تطغاو نتوما ولا ما عرفتش باغيين دير. نتوما ما بقاش هو صاحبي ريح. دخلتيني انا، دخلتي معايا. سير اخويا ما تدفعش، ما تدفعش. حيد يدك ادم اصاحبي، راه كنحترم. حيد يدك انت اصاحبي. اخويا الله يرحمك. وحيد يدك اصاحبي، شفت بحال باغي تحقرني انت. كيفاش الهضرة الزوينة، الهضرة اللي دويتو كاملة خايبة. راه وسير وما تدفعش اصاحبي. سير وما تدفعش اصاحبي، ما تدفعش. شاف اجي دوي معاه الله يحفظك، راه يفرشخني هذا هنا. انا اللي عارض على هذا، شكون اللي انا؟ انت والله تريح بالله. لا ما مريتها ماشي. خلينا الوالدين وجدك بغينا مزيان ناكلو ونشوف حالنا. caméra cachée، اسمح لينا الله يرحم لك الوالدين الله يحفظك. ادم اسمح لي، اسمح لي، اسمح لي. ما مريتها مش بحال هكا. اسمح لي، اسمح معايا، اسمح لي، اسمح لي، اسمح لي. مشاهدينا الكرام، كيف ما عشتوا معنا الحلقة ديال اليوم اللي كانت الضحية ديالها لاعب المولوديه الوجديه ادم النفاتي، درنا مع جميع الحلول اليوم باش نطلعوا la dose ديال العصب ديالو، ما بغيتيش تشد لينا. اشنو ادم، اشنو وقع لك في الحلقة هذه؟ فبسم الله، كيف نقول ديما، فما عمري طحت في كاميرا خفيه ولا caméra cachée، فهذه اول مرة تتوقع لي معك اخي انوار. ف غادي نقول اسمح لي لهاد السيد وهاد ال serveur، احتراماتي لكاع ال serveur ديال les restaurants كاملين، ولا اي واحد تيخدم شي خدمة اللي يقلل منه شي واحد. ف تنقول من هاد المنبر انت راك راجل، انا ما كرهتش نكون في la place ديالك. فكيف جا عندي قال لي عطيني الفلوس باش نكري، فكرت بزاف د الحوايج، دزت منا انا، دز منا خويا، دز منا المرحوم الله يرحمه، بزاف د الحوايج ما عندناش الفلوس. وفكرت قلت هاد السيد تيخدم على وليداتو، يقدر يكون مراتو ولا ولادو يخرجوا لبرا، فكرت نعطيه فلوس واخا ماشي باستطاعتي. قالت لك خصك 300 درهم، ماشي مشكل، كنت نمشي نجيب ليه حتى 1000 درهم اخرى، ما عنديش غرام المشكل. ف غنقول لكم سمحوا لنا لكنا تقال عليكم. فبغيت نقول لكم عواشركم مباركة ورمضان كريم ان شاء الله، يدخل عليكم بالصحة والسلامة ان شاء الله. كيف ما عشتوا معنا المقلب ديال اليوم اللي كان الضحية ديالو ادم النفاتي، اللي عشنا معاه واحد احاسيس مختلطة، مرة طالع مرة هابط. ادم كنشكرك على الحضور ديالك معنا، كنتمنوا لك ان شاء الله حظ موفق في المسيرة الكروية ديالك كذلك، والله يرحم الوالد في هذه العواشر المباركة. بهذه الحلقة وبهذه الاجواء هذه اللي كانت مع ادم النفاتي نجم المولوديه الوجديه، كنضربوا لكم مشاهدينا الكرام موعد في حلقة قادمة مع ضحية اخرى او لاعب اخر مع نفس المقلب. الى اللقاء. عواشر مباركة، رمضان كريم، يدخل علينا بالصحة والسلامة، ويدخل على جميع امه المسلمين بالصحة والسلامة، وان شاء الله يرفع عنا هذا الوباء. وما ننساش نترحم على المرحوم الله يرحمك الاب ديالي اللي افتقدتك هذه 4 شهور دابا. فشكرا لكم وعواشركم مباركة ان شاء الله.